الجريدة الإلكترونية نشر شي خبر ديال رشيد العلالي يستضيف المغرب مساليه دابا غير باش تسمع رشيد العلالي يستضيف. حتى حنا استضفنا بيكي، حنا بلا قناة، بلا بداك الكرسي ديال جدي من 2001 وهو عندي، استضفناه بلا، وحتى حنا استضفنا هذاك بحال تجيب لينا زعما جاستن بيبر في هاد الظل الازمات اللي كيعيش ويفضفض لينا عندك. اش غتجيب؟ قول. مول السرديل. مول السرديل، مول السرديل، مول السرديل، السرديل. كيبغيو ديما بحال اللي كتشوف، بحال اللي كتقول الدولة كتقول لهم تبقاو تدخلوا الناس هاد السرديل في دماغهم، بحال اللي كتلاحظ ديما السرديل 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 5 دراهم، السرديل 3 دراهم، مول الشوك. انا يقول الحوت، هو يقول مول السرديل. الاخر تا هو هذاك خونا راه شي بلانيت طارين، انا كنفهمهم، راه نتوما ما كتفهموهمش، باش ديما تبقى مقابل السرديل، كاع السرديل السرديل، عقلك يدخلوا لك فيه السرديل. وواحد اخر، صحيفة اخرى كاتبه مول السرديل يرفض دعوه. هاد الصحيفة راه كون فيها شي 25 like. رشيد شو والتعليقات، وانا مع السيد اتصل بيا الاخ ديالو. اللحاس لحاس، واخا يكون ولد الشعب المغربي حنين، وهذوك هو اللي كيكونوا لحاس. اتصل بيه بغى يدوز معاه بدوزه، بغى الناس ديال الرباط يشوفوا. الله وباع عليا 5 صنادق ب5 دراهم الكيلو، ولا باغي يدوز في قناة ثانية هرم، باغي يشوفوا الناس ديال المغرب كامل. اتصل بيه بغى يدوز معاه، حتى لاش انت ما سمعت؟ انا رشيد العلالي قال لي دوز معايا وقلت لي لا. ورا بيكي ورا فاش كنت جيت انا الاول في العالم في stream في 2022، جوج مرات اتصل بيا، والثالثة هي بيكي هاتريك وما بغيتش. وحتى اللي بيع ليا 5 صنادق ما تعطاوهم لك فابور من العيون، جيب لهم واكحين ما فيهمش الدم، الناس لا قلبوا هنا ما يلقاوش الدم في اللاغاليغ. وما غاديش هاد رشيد شو اش هاد الجرأة الزائدة، اش هاد الجرأة سيميوني، اش هاد الجرأة هادي ناري على العالم. هو اتصل بيا، هضر معايا وقال لي بغيت ندوز معاك في البرنامج ولكن الاخر تا هو بحال اللي عنده برنامج ديال هذيك ميريكانيه عزية، عقلت على ديك البرنامج ديال ديدا دادا طاطا ولا ما عرفتش شو، بحال اللي عنده داك البرنامج ما بغاش ليا. حشو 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 حشو، هو مسكين كيسحب المغرب كله كيعرفوه وبغى يدوز معاك. حشو كتبقى ولاد الشعب تنقصوا منهم اصاحبي. عبد الله مول الحوج مسكين ولد الشعب دبر في 4 صنادق باعهم فابور صاحبي. علاش ما تخليش يدوز في الدوزان؟ علاش؟ حيت زعما عاد السبرديل شوف منو داخل بها المرسى، غيجي الاستوديو غيخلي لي لاصق لي داك القشرة ديال السرديل. ويلي يا صاحبي، بركة ما نقصوا من بعضياتنا.